مرحبا بك في الزريبة العليا، القرية البربرية. هي قرية بربرية abandonnée. Elle était abandonnée au fin des années 60، عام 1967 68. جدودنا وبياتنا كانوا الكل يسكنوا لهنا. هذه l'origine تاع الزريبة حمام. اخر الستينات هبطوا كونوا حمام الزريبة. جاتني الفكرة والحلمة باش في دار جدي نعمل مشروع سياحي اللي نستقطب فيه سياح عندهم من الحس البيئي الثقافي الرياضي. بلاصة كيما هذه فيها potentiel كبير، وتلمست وتحسست المشروع وقصدت ربي. بديت بالترميم تاع دار جدي وما كانتش سهلة، يعني واحد من الاول ال dossier و c'est pas facile، واحد هم على جبل بقدومه. تو هنا جينا قعدنا في وسط دار الزريبه، هذه بيت الفطور. وتوا باش نذوقوا الماكلة نتاعك، احنا معناتها لازمنا نذوقوا ونشوفوا، معناتها نعملوا l'expérience كاملة. عملنا l'expérience على دوره في وسط الزريبه العليا، توا باش ناكلوا الماكلة تاع دار الزريبه. مرحبا بك. اش طيب انت في العادة هنا؟ والله généralement نطيبوا الحاجات des plats typiques تاع ال région، واختصاص دار الزريبه الكسكسي بالعلوش، نعملوا حاجة typique، حاجة باهيه برشا. الماكلة نتاعنا يعني بيولوجية، نخدموا بالزيت الزيتونه، نعملوا الملاوي، الخبز الشعير، الخبز الكوشة والواحد هذاك ما نستعملوش.